السلام عليكم شباب. طبعا اليوم راح اوضح فد شي صغير رد على فيديو كاسبر اللي طلع نفسه مثل الملاك واحنا الموزينين، ظل يمدح بنفسه وطلعنا احنا الموزينين، وحتى انتم يمكن صدقتوا انه هو الزين والملاك، بس ما تعرفون حقيقته، ولا تحكمون على الشخص بسرعة، لا تتسرعون وشوفوا يعني داخله شنو، شوفوا وجهه الثاني. okay، راح نشغل فيديو كاسبر اول شي. هذا فيديو كاسبر، هاي بدايته، العين بالعين والسن بالسن والبادي أظلم، على أساس احنا البادين. اسمع. هلا حبيبي دراجو. طبعا اليوم يا شباب عندنا موضوع رسمي. طلعت بالعنوان، طلعت من server عراق درافت. اول شيء طلعت من server بارادتي، ولا بارادة اي شخص اخر، يعني انا طلعت بارادتي. ليش؟ الاسباب التالية. انا الصراحة okay الاسباب التالية يا شباب ان ال server okay كاسبر طلع بارادته، يعني طلع احنا مو بمستواه، طلع بارادته. الحقيقة مو هيك، الحقيقة احنا طردناه. هسه تقول ليش طردتوا الولد؟ ايش عنده؟ الحقيقة اتعارك ويا مؤمن هو وفشر عليه وتجاوز عليه تجاوز مو طبيعي. هسه تقول لي شنو الدليل؟ هذا الدليل، هذا حسابه على الفيس. شوفوا ايش حاكي ويا مؤمن، شوفوا الفشار، شوفوا يعني الاخلاق، شوفوا الوجه الثاني اللي طلع نفسه ملاك. اقروا هذني محادثات حساب كاسبر، هذا حسابه مصطفى مالك، اسمه مصطفى مالك للي ما يدري، وهذا حسابه الرسمي. شوفوا ايش قايل على مؤمن، اقروا، خليكم تقرون، شوفوا حقيقته وشوفوا الوجوه الثانية. okay كملتوا، هسه عرفتوا اخلاقه يعني. okay خل نكمل الفيديو. okay انتهت صلاحيته، او يعني صراحة مليت من عنده، لان هواي صارت بي سوالف ما حلوة، كلش ما حلوة. لان صراحة اقول لكم اياها، ما راح اكذب عليكم والله العظيم، انه قبل ما اصور اجي قبل احاول creative، كلنا هيك، كل ال server هيك نحاول creative. okay نصور. بصراحة ال server ما قال نجي نحاول creative. زين، منو اول ما دخل لل server قال اني والله العظيم ما استخدم creative؟ روحوا للمقطع مالته وشوفوا شنو هالتناقض. ساعة يقول والله ما استخدم creative، وهسه يقول استخدم creative. كمل كمل كمل. حتى تروحون تشيكون كهوف بال server راح تلقون كهوف اصلا ما مشيكه، اما شغلات ال diamond وهاي واحد يروح يحطها على اساس هو جاي يدور ويلقاهم ذن السؤال. شغله ثانية يا شباب، انه انا مو مثل اي شخص او الاشخاص البقية، الزواحف مال الدعم مثل زاحف مان وغيره وغيره اللي هو يعرف نفسه. okay زواحف الدعم. راح اشوفكم الدردشة انا وياه. هاي الدردشة، هذا حسابه مصطفى مالك من اول محادثة الي، هذا مصطفى مالك حسابه الشخصي، هذا حسابه، شوفوه عرض الصفحة الشخصية، هذا سكنه طبعا مصطفى مالك بين قوسين كاسبر، هذا حسابه، اصدقائه هذوله، هاي قناته، واخيرا 100,000 ما. okay هسه نرجع للدردشه. السلام عليكم، انت صاحب القناة يحكي وياي، اذا انت فارج الرد. قلت له هلا وحبي، اي اني. قال لي شلونك شو اخبارك؟ قلت له بخير حبي، انت شلونك؟ قال لي بخير، احب اعرف عن نفسي، انا اسمي مصطفى، صاحب قناة كاسبر جيمز، قبل كانت اسمها كاسبر جيمز، بيها 2500 مشترك. شوفوا منو الزاحف مال الدعم، كان عنده 2500. قلت له هلا والله. قال لي هلا بيك اكثر، بس عندي استفسار. قلت له قول. قال لي عندك مجال تحدي كلاش رويال؟ منو زاحف الدعم؟ هاي اول زحفه، هاي خلينا نحسب هاي اول زحفه. قلت له والله هاي الفترة راح اقطع تحديات، لان اكثر شيء يطلبون ماينكرافت واستراتيجيات. قال لي هو التحدي حتى واحد يعاون الثاني، لعد شلون؟ يعني ماكو فد طريقه يصير تعاون بيناتنا؟ شوف يعني توسل هذا لو مو توسل، يعني ماكو طريقه تصير تعاون بيناتنا. هاي ثاني زحفه، حسبها هاي اثنين. قلت له okay تلعب ماينكرافت نلعب سوا. قلت خله دعم الولد خطيه، خله صعده. قال لي لا والله ما اعرف لها، بس اقدر كلاش اوف كلانس. قلت له تدري مقاطع كلاش اقل مشاهدات بالقناة؟ قال لي عندي بكلاش رويال level 7 ما ادري شنو. قلت له بعد راح زمنها. قال لي إيه okay. Okay هاي بعد مو مهمة. قال لي ايه على راحتك حتى لو الاسبوع الجاي. شوفوا اللزقه بعد. Okay. قال لي انا فد اسبوع وراسلك، شكرا اخي العزيز. شوف الاخلاق، قدامك شكل وراك شكل. قلت له تدلل حبيبي. قال لي يلا bye حب، انا هسه الله وياك. رجع مرة ثانية. طبعا اني نزلت giveaway كارتات Google Play. شوف ايش قال لي: حبي اني كاسبر جيمر، اذا تقدر تنطيني كارت Google Play و iTunes عادي لان حيل محتاجه، وهاي صورة قناتي. يعني تجدي دعم ما يخالف، بس مال تجدي كارتات جوجل واقفة ترى. حتى انا ما اعطيته، قلت المشتركين يستحقوها، هذا ما يستحق، هذا عنده قناة ويحصل منها ارباح، المشتركين اولى بيها. شوفوا يعني okay. ها حبي والله اذا تقدر، والله العظيم حيل محتاج الكارت، جاوبني. غلست اني ما جاوبت، اعطيتها للمشتركين. جاوبته ورا فترة، قلت له هلا. قال له هلا حبي اني كاسبر. قلت له حرامات اطيتهن، شوف لا بشرفك، شوف هاي الابتسامة اللي يبكي. قلت له والله غير تحط الرابط، كذبت عليه لان ما اريد اعطيه اياه. okay خلصنا منه. قال لي اريدك تعوضني بتحدي انا وياك ورا الامتحانات. هاي ثالث زحفة، لا رابع زحفة. قال لي اريدك تعوضني بتحدي، يريد فيديو، يريدني ادعمه. قلت له ان شاء الله. قال لي حبيبي يا غالي ما تقصر، ان شاء الله ورا اسبوع شنو. شوف هم رجع بعدين، اني السلام عليكم، انا صاحب قناة كاسبر، بعد كم يوم وصل 10,000، صعد شوي بالمشتركين. اعطاني رابط قناته، شفتها، قلت له okay مبروك، باركت له وهاي. قال لي الله يبارك فيك. رجع ورا فترة، شلونك حبي مصطفى، اني مصطفى صاحب قناة كاسبر، رابطها فوق، حاب نسوي فيديو مشترك. يا الله خامس زحفة حسبه. قلت له انت كاسبر؟ قال لي ايه حب. قلت له هلا بيك حبيبي يا غالي، شلونك؟ مهم قال لي شو اخبارك ويا القناة؟ قلت له الحمد لله. قلت له ما شاء الله قناتك تكبر بسرعة، يعني جاي اشجع الولد. قال لي الحمد لله، بس هسه شوية واقفة، واريد منك تسوي لها تسريع. هاي سادس زحفة. قلت له كلها واقفة هاي الفترة، الله وكيلك نسوي تحدي. قال لي ايه ليش لا، Clash Royale احسن مو؟ قلت له اكيد، بس قلت له بعد 4 ايام 5. قال لي براحتك، ما اعرف شنو، مونتاج ضعيف قال لي ما شنو. okay هسه اشترى حاسبة، قال لي راح اشتري Minecraft. قال لي لازم اطور بالقناة، ما اعرف ايش. هسه رجعني مرة لا، قال لي حبي لقيت فكرة للتحدي، التحدي جيش البشر. هاي سابع زحفة، هم يريد فيديو. okay ما يخالف. شوف السابع زحفة، شلونك مصطفى؟ رجع مرة السابعة، قال لي شلونك مصطفى؟ اقول لك يصير انزل Minecraft الاصلية من غير موقع، يعني من ال share؟ غلست اني سحبت عليه. رجع مرة ثامنة، ها مصطفى شلونك؟ غلست. وينك من شنو؟ قام يدق، اني كاسبر، دخلت بال server مالتكم، اريد ال TeamSpeak. زحف زحف زحف. بوقتها انضم ال server اكس عبدو، تحياتي لصديقي اكس عبدو. بوقتها انضم ال server بيكسل بروس. قلت له لا عاد انت مو انضميت ال server اكس عبدو؟ قال لا نزلت هيك حلقة. قلت له انت شفتك منزل فيديو ب server هم. قال لي صار لي اكثر من اسبوع ونص ما دخلت لل server مالتهم. قلت له لازم ما شفت عليه دعم وطفرت. قال لي لا والله، بس انا قلت لك من البداية server هم مو حلو. شوف بالفيديو مالته ايش قال؟ قال عراق كرافت انتهى، وهسه بال server الجديد server هذا مال المودات، كان يحكي عليهم هسه صاروا وياهم. يعني عجيب، يعني لوقي لكل البشر هذا الشخص لو شنو. يعني اكس عبدو اذا تسمعني دير بالك من هذا الشخص، ياخذ مصلحته بعدين يتركك مثل ما تركنا. خلينا نكمل. يعني اكس عبدو اقصد راح تدعموه انتم ب server كم بعدين يعوفكم مثل ما عافنا. خلينا نكمل. هاي خلصت المحادثة من الطول للطول، عبارة عن زحف. خلينا نكمل الفيديو مال كاسبر. الصراحة نريد واحد. okay هسه حجة على هيرومان. هيرومان اول شي هذا الولد اشرف من الشرف، خوش. وهذا الولد انا رحت له، مو هو اجاني. لعبت وياه game صدفة Rocket League، شفته قوي، قلت هذا الولد يفيدني ب Rocket League، ثنائي اقوياء انا وياه، يفيدني نسوي مقاطع حلوة ب Rocket League. وفعلا نزلت مقطع حلو وعجب الناس Rocket League، يعني انا زحفت له مو هو زحف لي. okay اعرف من الزاحف، قبل شوي شفته من الزاحف. هيرو اني زحفت له، اني ردت اسوي وياه مقطع Rocket League تعاوني. عرفوا منو الزاحف واعرف حقيقتك. okay، كمل. تقدر تقول انا اللي دعمت ال server، لان ثاني اعلى واحد بعدد المشتركين. اضحك اضحك. يعني اضحك. انا على اللي روحك. دعمت ال server، مو ال server اللي هو دعمني. زاحف فمثل بعض دعم. الاشخاص شفنا قبل اللي شوي ما زاحف يحتاج مان زاحف دعم. وغيره وغيره وغيره. كاسبر طبعاً. دعم ال server، لعد منو كان يتوسل؟ ما حرامات، ما كنت اتوسل، ما كنت اصور الفايبر المحادثة. خابرني شوي، يعني شوية ويبكي: اريد ادخل وياكم لل server، اريد ادخل، اريد ادخل، شلون؟ حرامات ما كنت اسجل. okay. انا طلعت ايضا بارادتي وراح نفتح وفتح. هو دعم ال server. زين، انت كم فيديو منزل على ال server؟ اثنين؟ ما بس هاي الحلبة مال PvP منزلها بهذا الفيديو. يعني دعمت ال server مالتنا او احنا هذا ال server المودات ويا دي دراجون. لا، ليش مو زاحف XD؟ الحمد لله طلعنا من السيرفرات المملة صراحة. طب. okay. هذا ال server طبعا راح تتونسون بيه وانت ال server ما صايرة فد شي والله العظيم. مودات، يعني هذا ال server شي خاص. خرافي. احنا برمجناه يعني اشخاص من جماعتنا. سيرفرات مملة كنت تعقلوا تسحب لا، عليها. راح تلقون رابط قنوات الشباب اللي اعضاء ال server مال ال mod. طبعا صار لنا يومين جاي نشتغل، بنرتب الاغراض، بيت خرافي صراحة ومو فد شيء. شوف شوف، هاي اول شيء من ال mod. فيا شباب، مثل ما قلت لكم، طلعت من server عراق كرافت، مو مثل اي زاحف، مثل زاحف مان وغيره وغيره وغيره. وايضا يا كاسبر. شباب. كاسبر. آه. تعال وياي، هذا شو نسميه الكلب؟ والله انت برايك، شوف يا اول وفي ما الدعم، يعني الزواحف ما الدعم هم دائما يكونوا افياء. شنو ببالك انت دراجو؟ الزاحف مان. شوف، هسه هذا دراجو وكاسبر كانوا يجون لل TeamSpeak يذبون ميانه. مثلا اني والكركي قاعدين، اقول له: كركي، خلينا نصور حرب البيض فيديو. هذول اثنيناتهم دراجو وكاسبر قبل يعزمون روحهم: اي يلا، انتم بيا لوبي، خلينا ندخل وياكم حرب البيض نصور. زين، انتم منو عازمكم؟ شنو هالجدية؟ يعني تقدي دائم انت اثنيناتهم. واللي يقول كذب، هاي شفتوا الزحف بالدردشة الأولى، ما يحتاج بعد. خلينا نشوف، طلعوا hero مو زين، هو hero يسواكم خوش، يعني انتو الزواحف. كمل. اللي يسوي بحرف الهاء. okay يا شباب، طلعت. okay شباب، بعد ما عندي شيء. اكتشفتوا وجههم الثاني واخلاقهم، واكتشفتوا من الزاحف، وعرفتوا انه hero يسواهم كلهم، وخوش ولد ووردة، وما اقدر، يعني الكلمات ما تعبر عن هذا الشخص الرائع هيرو مان. ونشر الهاشتاج هذا بقناة كاسبر ودراجو، زاحف XD، هذا بقناة كاسبر، ودي زاحف دي. هذول الزواحف عرفتوا حقيقتهم، عرفتوا اخلاقهم، وعرفتوا كل شيء. بعد ما اطول عليكم، اسف اذا تجاوزت على اي شخص. مع السلامة.